Bonsoir لكل ال fans، وخاصة fans ديو مشاهير و my fan club. اكيد بدي لكم ميرسي كثير على كل شيء عم تعملوا لي اياه. صراحة انا عم تابعكم وعم شوف محبتكم اللي كثير كبيرة لإلي، واكيد اكيد اكيد انه انا بحبكم اكثر.